في حضور عدد كبير من الإعلاميين والوزراء والشخصيات العامة، وقعت النائبة أنيسة حسونة كتاب بدون سابق إنذار، والذي تنقل فيه وقائع معركتها الأخيرة مع مرض السرطان، والذي أعلنت عن إصابتها به منذ فترة، واصفة إياه بالتجربة الشخصية شديدة الصعوبة. كل اللي بقوله في الكتاب إن البني آدم يفضل يمارس حياته، يفضل يبص لأولوياته، يبص لعلاقته بولاده، بأحفاده، بعيلته، لأن هو الدعم المعنوي بتاع عيلته ده هو أهم حاجة. فقصدي من ده إن يا رب يكون في رسالة إيجابية، إن الناس تبقى عندها أمل في بكرة، عندها أمل في المستقبل. اتصلت بيا في يوم من الأيام قالت لي أنا عندي سرطان، وأنا كتبت شبه يعني نواة كتاب أو كتبت مذكرات عايزة أحولها لكتاب. فطبعا أنا أسقط في يدي، وده كان خبر قاسي جدا عليا، لكن هي الحقيقة بتقولها لي عادي جدا وبمنتهى الهدوء. العلاج أعتقد كان ممكن يبقى صعب أكتر من كده، ولكن نظرا للتكاتف الطبي التدعيمي من خلالنا، نظرا لتكاتف الأسرة حواليها، هي تقبلت العلاج بشكل كويس. جرأتها والكتاب والتحرك اللي هي عملته تحرك إيجابي جامد جدا. أنيسة طول عمرها شخصية بتبث الأمل حتى في أصعب الظروف. هي كسيدة، كامرأة مصرية شجاعة مرت بتجربة إنسانية فريدة، وكان عندها القدرة على التعبير عن هذه التجربة، وهي بتعبر عن ما مرت به سيدات كثيرات جدا، بس ما عندهمش نفس القدرة على التعبير عن نفسهم بالكتابة، فلازم نبقى موجودين كلنا حواليها. أنا أعتقد أن كل أسرة في مصر بعد ما هتقرأ الكتاب بتاع الدكتورة أنيسة حسونة سوف تشعر بأهمية هذا الكتاب وأهمية مرجعيته وأهمية الاستفادة منه. مهما كان التحدي ومهما كان المرض، فالإرادة على الانتصار والشفاء بتلعب دور أساسي جدا في الشفاء. قدر حزني على ما حدث، قدر تحياتي ليها وعلى صلابتها وعلى شجاعتها وعلى مواجهة الموقف. هي بتعلمنا ازاي الناس، او بتطلب مننا ازاي الناس تطبطب على بعض.